السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ هناء. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ودوزتوا عيدكم في أحسن الأحوال. اليوم غنقترح عليكم كلاص بالكراميل والنوغا ديال اللوز. يجي زوين بزاف بحال اللي كناخذوا من المحلات المختصة في الكلاص. غنخليكم مع الفيديو وفرجة ممتعة. لتحضير النوغا اللي غنديرو في الكلاص غنحتاجو 125 غرام ديال اللوز و 125 غرام ديال سكر حبيبات سنيده. في مقله غنديرو اللوز نسخنو شويه باش حيدنا ديك البروده ديالو حتى يسخن، عاد باش ندوزو للمرحله الثانيه. من بعد ما حمرنا اللوز كياخد تقريبا فوق النار 5 حتى 6 دقائق على نار متوسطه. درنا السنيده سكر حبيبات حتى هو فوق النار، وما غاديش نحركوه حتى غيبدا يذوب بوحدو، عاد باش نحركوه ونضيفو ليه اللوز. دابا بدا كيذوب السكر، حاولوا ما تحركوش بمعلقه ديال العود. دابا انا ضروري نحركوه من بعد معلقه ديال العود. تمهلوا عليه البطاط، خليه بحال هكا حتى يذوب تقريبا بوحدو. من بعد ما ولا اللون ديالو بحال هكا نضيفوا ليه اللوز ونبقاو نستمروا في التحريك تقريبا شي دقيقه ولا 2 دقائق على نار مهيله حتى تبدا تسمعوا فيه كيطقطق اللوز، هذا باش تعرفوا بانه تحمر مزيان. من بعد ما خوينا اللوز ملي كان سخون فوق البابي كويسون مدهون بالزيت ها هو برد، بغيت نوريكم هاد المرحله الاخرى. كنقسموه بحال هكا وغادي نهرسوه نديروه بشي بلاستيكه ونهرسوه بالدقاقه ديال المهراز ولا بمدلك، ونرجعو نشوفوا كيفاش غادي نديرو ليه. كنحتاجو نصف لتر من الحليب وجوج اكياس ديال كريم شانتيي و60 غرام ديال الحليب مجفف، ما يعادل الكاس لاروب ديال العنبه ديال الحليب، 3 المعالق ديال الكراميل وكيس ديال فلون كراميل كيبقى اختياري غير باش نعزو النكهه ديال الكراميل في الكلاص ديالنا. كناخذوا الحليب اللي وضعناه من قبل في المجمد، هو زلافه ديال الطراب. الحليب خصو يكون بارد مزيان لدرجه يبدا يتلج، وكنزيدو عليه الحليب المجفف نيدو، وكنطربو غير بالطراب يدوي باش ملي نخدمو الطراب ما يطيرش لينا الحليب. كنبداو نطربو غير بالمهل باش ما يطيرش الحليب، وفي نفس الوقت باش تنجح معنا الكريمه خاصنا نبداو تدريجيا نزيدو السرعه ديال الطراب بشويه بشويه. ضروري الحليب يكون بارد، كنأكد عليه باش تنجح معكم الكريمه تجي واقفه ما تجيش طايحه. كنستمروا في التطراب عاد باش كنضيفو الكريم شانتي، جوج ديال الاكياس، كل كيس كتكون فيه 100 غرام باش اللي ما غياخدش هذاك ياخد ديال العبار يدير 200 غرام، وتقدروا ديروا غير 100 غرام، ولكن الا درتو 200 غرام كيجي الكلاص كريمي بزاف بحال اللي ناكلو في المحلات المختصه في الكلاص او في المناسبات. كنستمروا في التطراب
كتبقاو تضربوا ضروري حتى الكريمه توقف على الاقل 10 دقائق. هذه هي القليله. انا بغيت نوريكم الفيديو كامل ديال التطراب للمبتدئات. من بعد كنزيدو كيس ديال الفلون كراميل غير باش نعزو، كيبقى اختياري، غير باش نعزو النكهه ديال الكراميل في الكلاص. كما قلت لكم انا خليت الفيديو يكون كامل باش نوضح لكم مزيان كيفاش الكريم شونتي خصو يتخدم. صافي كتستمروا في التطراب بحال هكا حتى كيوقف مزيان. بعد ما طربناه مزيان كنحصلوا على هاد القوام هذا، ما كيطيحش، كيكون شاد مزيان. ها كنزيدو الكراميل. ما كنفضل يبقى حتى الاخر باش يبقى باين مزيان. كنزيدو اللوز، كنخليو غير شويه للتزيين. وكنحركو من الاسفل للاعلى باش ما يطيحش لينا هكا. صافي وندخلوه للمجمد حتى تقريبا 6 سوايع، او كل واحد والمجمد ديالو كيفاش كيكون، حتى يجمد مزيان. عاد باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. خديت اطار مربع، هذا هو الشكل اللي بغيت. نتوما كيبقى على حسب الرغبه، ديروا في المول اللي عجبكم نتومايا. غلفته بالورق الغذائي باش ما يخرجش ليا من الجناب. غلفته مزيان ونوضعو فيه الكلاص ديالنا ان شاء الله، وندخلوه للمجمد 6 سوايع وما فوق. انا كنفضل يبات ليله كامله من الاحسن، باش بعض المرات كيجمد من الجناب ومن الداخل كيبقى شويه طري. ليله كامله وغنشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالو. تحاولوا تعمروا الجوانب. قادو مع الجناب وندخلوه للمجمد. من بعد ما بات الكلاص ليله كامله في المجمد، انا حيدته من الاطار ديالو، درت منديل فيه شويه الماء سخون ودوزت عليه من الجوانب باش يتحيد لكم بسهوله. نزينوا الكلاص بكويرات ديال الكلاص نيت. اللي عنده هاد المعلقه يستعملها، اللي ما عندوش ماشي مشكل يستعمل ملعقه عفوا عاديه. وكناخذ بلاستيكه اللي ما عندوش جيب حلواني، كندير فيها الكراميل اللي طلقته بشويه الماء. كنديروا خطوط عشوائيه بحال هكا بالكراميل. كنرشوا فوق منه شويه اللوز على حسب باش خدمتوا اللي عندكم، اللي توفر في الدار ماشي ضروري. كنزوقوها بحال هكا بدوك ديال النوغا. التزيين كيبقى اختياري كما بغيتو نتوما. ولا عندكم بسكوي سيكار اصلا تيجي مع الكلاص كيعطيه واحد الشكل زوين. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكلاص. انا غنقطعوه غتشوفوا كيفاش كيجي، راه تيجي زوين بزاف.
انا غنوريكم الكلاص كيجي، راه كيجي زوين بزاف بزاف بزاف. نتوما الشكل ديالو كيكون من الداخل، كيجي زوين بزاف. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع الاهل والاحباب، وما تنسونيش دائما من الدعم ديالكم بالاشتراك وبلايك.